مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساءكم من جديد. كما تشاهدون المسجد القبلي. آثار حج، في ريحة غاز، ريحة غاز قوية. بارك الله. أذان الظهر مع تنظيف المساجد وتنظيف الساحات لأداء صلاة الظهر. غاز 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 غاز. ما شافك بتلم. والله لسه هذا ولا شيء. هدول قنابل مطاط. كان قنابل غاز ومطاط. الله يعطيك العافية. شو الاخبار؟ الله يسلمك. نزل كاميرا احسن بلاش تصور. لا في الشو جوا. والله كمان الله يقويك يا حاج. يا رب. مباشر.
ايوه حاج بدك شيء؟ في هذا اليوم هذا المواجهة